Subscribe our channel Al Sayyid Quran Academy and press the bell icon. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Qari Abu Sa'id from Al Sayyid Quran Academy. Today inshallah we are going to start lesson number 14 of Nurani Qaida. So before starting video, if you or any of your family member are interested to learn Quran online, the number that is visible on the screen, you can contact us through WhatsApp. So without wasting time, we start our lesson. Dear viewers, in this lesson, we do practice on tashdid, on sukun, okay? First, I request you, if you didn't watch the previous lessons, you must watch them, because without watching this lesson, you can understand this lesson, okay? But here we are going to do practice on tashdid on sukun. I hope inshallah you know tashdid and sukun as well. This sign is called tashdid and this sign is called sukun. Okay, sukun and jazm, both name it has. But I am going to tell you what is the difference between them. The difference is this: we read tashdid twice, okay, and we read jazm or sukun one time. This is a different, okay? I hope inshallah you understand. Let's start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ميم را فتحة مر را واو ضمروا مروا وقف مروا را با فتحة رب با يا كسر بي ربي وقف ربي ميم دال ضمة مد دال تا فتحة دت مدت وقف مدت حا قاف ضمة حق قاف تا فتحة قد حقت وقف حقت خاف فتحة خف فاتا فتحة فت خفت وقف خفت تاب فتحة تب بات فتحة بت تبت وقف تبت تا فتحة تا خالام فتحة خل تخل لام تا فتحة لت تخلت وقف تخلت قاف دال فتحة قد دال ميم فتحة دم قدم تا ضمة قدمت وقف قدمت واو صاد فتحة وص صاد با ضمة صب والصب حا كسرحي والصبح وقف والصبح واو شين فتحة وش شين ميم فتحة شم والشم سين كسراسي والشمس وقف والشمس واو شين فتحة وش شين فا فتحة شف والشف عين كسراعي والشفع وقف والشفع با صاد كسرى بص صاد با فتحة صب بالصب را كسراري بالصبر وقف بالصبر. Page number 28. واو صاد فتحة وص صاد يا فتحة صي والصي فا كسرى في والصيف وقف والصيف واو لام فتحة وال لام يا فتحة لي واللي لام كسرى لي والليل وقف والليل واو تا فتحة والتا يا كسراتي والتي نون كسراني والتين وقف والتين واو زا فتحة والزا يا فتحة زي والزي تا واو ضمة والزيت نون كسراني والزيتون وقف والزيتون.
سين جيم كسرة سج جيم يا كسرة جي سجي لام كسرتين لن سجيل وقف سجيل سين جيم كسرة سج جيم يا كسرة جي سجي نون ضمتين نون سجين وقف سجين ميم نون ضمام فا كاف فتحة فك منفك كاف يا كسركي منفكي نون فتحنا منفكين وقف منفكين فا فتحة فا همزة نون كسراء فإن نون لام فتحنا فإن جيم نون فتحة جن نون فتحنا فإن الجنة تا فتحة فإن الجنة وقف فإن الجنة لام كسرة لي حا با ضم حب لحب با لام كسرة بال لحب خا يا فتحة خي لحب الخير را كسرة ري لحب الخير وقف لحب الخير همزة كسرة إي ذال سين فتحة ذس إذا السين فتحة س إذا الس ميم ألف مد فتحة ما إذا السماء همزة نون ضماء إذا السماء شين قاف فتحة شق إذا السماء انشق قاف تا فتحة قد إذا السماء انشقت ميم طا فتحة مط طا ألف فتحة طا مط را كسراري مطاري قاف نون ضمق مطارق نون جيم فتحة نج مطارق نج ميم ثا ضم مث ثاء ألف فتحة ثا مطارق النجم الثا قاف كسراقي با ضم بو مطارق النجم الثاقب وقف مطارق النجم الثاقب ميم نون كسرة من شين را فتحة شر من شر را لام كسرة رل من شر واو سين فتحة وس من شر الوس واو ألف فتحة و من شر الوسوى سين لام كسرة سل من شر الوسواس خانون فتحة خن من شر الوسواس الخن نون ألف فتحة نا من شر الوسواس الخناس سين كسرة سي من شر الوسواس الخناس وقف من شر الوسواس الخناس. Alhamdulillah, we read with spelling, but now I'm going to read without spelling. You must repeat after me, okay? مروا ربي مدت حقت خفت تبت تخلت قدمت والصبح والشمس والشفع بالصبر والصيف والليل والتين والزيتون سجيل سجين منفكين فإن الجنة لحب الخير إذا السماء شقت ما الطارق النجم الثاقب من شر الوسواس الخناس. Dear viewers, Alhamdulillah, we read with spelling or without spelling as well. But at the end, I'm going to ask you just one question. You must give me the answer in a comment box, okay? The question is this: what is the difference between tashteed, shadda or sakin? Okay? What is the difference between shadda or between sakin? What is the difference? But you must give me answer in a comment box.